هذا التحدي مو طبيعي. تخيل تعيش يوم كامل ب1250 دينار. احنا 4 اشخاص قبلنا التحدي، لكن خلينا شرط واحد: اي شخص ينسحب او يستسلم يتعرض لعقاب قوي. تتوقعون من اول واحد خسر؟ شاهد الفيديو للنهاية وشوف ايش صار ويانا. مشاهدة ممتعة. وهسه عندي 1000 وربع، هذا الالف وهذا الربع. خلينا نروح نشتري بالربع ونعوف الالف نضمه بالجيب، من نجوع نجي نشتري فيه. اندومي، هذا الاندومي الكوري، باوعوا النكهات بيه. ما يفيدني، ما يفيدنا، هذا حار وهم يعطش. نروح نشوف شيء ثاني. وهسه حبايب قلبي عنده 1000 وربع حتى خرده. خلينا نشوف ايش ناخذ. هذا gum، من يعرف شنو gum؟ ما اريده. ايه هاي كلش طيبه، انا ضايقها. تعالوا خلينا نكمل. حبايبي هسه حاشتري هاي، لا هاي، ايه هاي نستله طيبة، كلش طيبة. حبايبي هاي فلوسي وراح ابلش اشتري. تدرون بي احب الاكل انا واحب الحلويات. شاخذ؟ نوتيلا ما يفيدني. ايه لقيتها، الكيكه اللي احبها. هاي الكيكه بساعه شبع. خليكم وياي، خل اشوف شاخذ بعد. وهسه راح اخذ هذا البسكت بالكاكاو. وهسه لقيت شيبس 2 بربع، هذا مال جيل الطيبين. هذا هواي ماخذين من عنده، وهذا مدعبل كأنه همسه. اليوم غراضه كلها مدعبله، شوفوا ما شاء الله. اثنين المدعبلات، اعتقد راح تاخذ هذا المدعبل. ايه هاي كلش طيبة وانا احبها، شوفوا يلا. وهسه لازم اخذ مشروب ويا هذني. هذا شاني اليوم، شنو السالفه؟ كله مال جيل الطيبين. وهسه لازم اخذ شيبس وياهين. ايه شيبس ابو الكباب، حبايبي كلش احب الكباب. وهسه اشترينا عصير داده بنكهة النوم بصرة. هسه اشترينا بالربيع، نروح ناكلهن ونرجع نشتري بالالف. هسه خذت عصير دادا بي 12 نكهة. حمودك واحد يتريق بشبيس. شوف ترى، شوف شوف، نشرب شويه مي، نتريق بالكيكه. واو. يمكن مو طيبه، خل اذوقها. ها يابا اقعدوا طيبه. ها. تنعض ولا تتعض؟ ماكو. ها. ماكو كباجي. ايش عليك؟ احنا بكيفنا. لو خيروك البحر والجبال، يعني تعيش فيها او تقعد فيها؟ البحر. البحر حلو. حلو. انت احمد لو خيروك غني لو مشهور؟ غني. ايه حلو. والغني يجيب الشهرة. الله. ام صدق. انت ايوته؟ اني حامض لو حلو؟ بما ان تحبين الحلويات. حامض كلش. حلو. اذا اضربك بوكيس اوديك هم لا مطر. اكلي يلا. لا انا ما ابغى كيس، اوديك يم الحلاق. حلو قوية. خلصها مين جوعان؟ جوعان وراح اروح اشتري بعد دبر. هو معود يقف. علاوي انا هم اروح. ايش فيهم ذولا؟ يلا روح روح روح. والله انا وياك قاعد قاعد بس انا وياك. ما يفيدون ذولا. يا ابويا كتن العطش والجوع. هسه اول ما نشتري المي على مود نشرب واحنا هنا. استونا ارتاحيت. هاك هذا العصير ايوته. شربوا يلا. تبي تسوي الكباب؟ اعشق هاي النكهه. شو تحبون من نكهات؟ بس اكتبوا لنا بالتعليقات. اويلي. والله كلش طيب. العصير كلش طيب. ها. احسن من الشيبس. معقولة؟ معقولة. آية اعطينا عصير شوية واعطيك شيبس. دول هذا عصيري. بحالك انا يا روحي. هذا يخبط عصير دادي. ايه انت هم تخبلين. زين، ليه كمية هواي زين. شوف شوف. اي، وهسه راح اخذ هذا بالبيتزا، بلكي احس روحه ماكل بيتزا. ها هي يا حبايبي، هلا ضمه شوية واكل، راح يخلص، خاف اجوعن. نشرب مي شوية. ما خلنا اخذ من العصير. تغارين مني؟ لا، ما غار منك عيني، بس خاف يخلص. لا عيني، تغارين مني. لا انت تغار مني. خلنا نقوم احسن لي. تعرفون ايش راح ناخذ ويا هاي؟ راح ناخذ شيبس ليز، هو اطيب شي وياها. تعالوا. حبايبي، شردت من على واح افتح النستله. حبايبي، هاي النستله مايعه. هذا العصير. حبايبي، همزين شردت من علاوي، هنا براحتي. وهسه هذا الشيبس اخذناه وياها، يلا خلينا نروح نحاسب ونروح قبل ناكل. بعد جوعانة حبايبي، خلاكي. ولك ايوته، ها شو تسوين هنا؟ وجا تاكلين؟ ليش شردتي؟ شردت منك، انت تاكل حلوياتي. يعني خاف اكل حلوياتك القزمان بحالك؟ يلا ولي ولي. ما ولي. ولي لا اكتلك. نزلي نزلي، خلينا نلعب بالباستكل شوية، نزلي. ولا انا ولي ولي، هاك انزل انزل. نزلي ولك نزلي. ولك. انزل انزل عمي. علاوي. افلت علاوي. مو تقولون لعلاوي وايوته وحمود اشترى ب1500، ترى انا اشتريت ب1500 وشوية وابوق من عندهم. عندنا هذا نعناع خام ما محسوب ويا التحدي، نحوش منه وناكل. حتى ويا النعناع طيب. راح يخلص. وقربت انا حخلص. ايه القزمه خاصة حتى افوز عليك. طشت من ورا هذولا، انتم شنو حماية الايوته قاعدين يمي؟ ايه. ايه ترى موتكم كتل. احطك وانتقك. ها انت تقتلني. كلها تنكتل. شوف العضلات بس صدق حبايبي مساك كلوني. خلنا نشرب مي عطشان. ما يشبع. اخوي استاذ كرار. اهلا حمودي. شلونك؟ بخير، وانت شلونك؟ والله نعمه. لا كل شيء هاي واخريدك. ها. هاي هي. الخوه وين؟ لا خوه ولا زاد ولا شكر. اي صدق، بالاكل ما حد يعرف الثاني. اي لا طبعا، يعني راح افتح هاي النستله اخويا. اعطينا اساعدك. لا لا اساعدك، لا تساعدني كرار. بس انت ما عندك ايش حركات. عدي عدي، ما عليك، هسه راويك. سوي هاي، يلا خلينا نشوف تصير بالنستله. لا يريد يخمطها هي وطايره عود، يريد يعلمني. انت ما عندك قرمشه. الله. شرطية راح يبكي. لا عندي قرمشه. قرمشه يابسة هاي. هاك حمودي، اخذها كلها لك اخوي. صدق كذب كرار. كرار كلش عطشت، بس امر لا راح افتح هاي القوطيه ولو هي تعطش بالزايد. افتحها افتحها احسن لك. بس اهون اذا تشرب قوطيه شوية هم تروح من العشطه. العشطه اي طبعا كرار، بس ارجع اعطش اطعش. فين وياك؟ وقريدك لا تمتها. ما تعطينا مو. كرار وين كنت ضامه؟ بس شوف البرودة. صدق كذب كرار، كان وياك خيوه وما عندنا شيء هاي. ابد ما اعرف الخوه هنا. ها الشيبس راح يخلص حبايبي. اي على مود تخسر. انا اخسر؟ ايه. الا افوز وعاقبكم بسيطة. بسيطة. الاخيرة حبايبي. هذا العصير الطيب. هذا خلص وهاي حظها، روح ذبها بالزبالة. انا هم خلص. اوبا هاي عطشت. يلا ولك بسرعة، هسه وقت العطش. الله يا الله. خلاص خلصت حلويات، يلا من جعود اروح اشتري. يلا امشينا يلا. يلا يلا. اليوم ذني الا امردهن مرد. صدق حبايب قلبي، اكتبوا لي بالتعليقات منو اكثر واحد شفتوه يحب الاكل بينا. اعتقد ايوتا. اي واخيرا لقيت شغله اثنين بربع، ما شاء الله. خل اخذهن اليوم، قاعد حظي. يا شوف حبايبي كلش طيبة واني منها جوعانة. حبايبي حاليا انا فوق السطيح وجبت حلوياتي واشتغلت من عندهم، خاف ياكلون حلوياتي لان ذولا كلش خطرين، وانا لازم افوز عليهم واعاقبهم. بسيطة لكم لكم حبايبي، ذبوا علي ماي وزعاطت كتلوني، يعني اليوم لعبوا بيا طوبة بس بطيطه شنو قمت اعلس من الكتلة. شوف شو راح اسوي بيهم الا افوز عليهم. خليكم وياي، خل افتح ذني واكل لان جوعان. بس كون ما تطيح الكاميرا. ايه وهسه نبدي ناكل. هاي اثنين بربع وهم زين اشتريتها. يمكن الطاحن اكثر من اللي اكلتهن. صدق عندي سؤال لكم، اذا لقيتوا الف تاخذونه لو لا؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. خلصت. اروح اخذ لي شوية وارجع اشتري. زين اشتغلت فوق السطح، الجو كلش حلو. بس حبايبي انغدرت بشغله، ماي ما عندي وفلوسي خلصن، بعد ما ترهم شغله الا غشنواني، ضميري ما يسمح لي ما اقدر اغش. كلش طيب. اكتبوا لنا بالتعليقات شنو اكثر حلويات اشتريناها اليوم وحبيتوها انتم. لا تنسون تخلون لايك واشتراك بالقناة. ان شاء الله افوز على ذولا. حبايبي اريد اسافر بس ما عندي فلوس. اشتغل وياكم. وهسه بقت 500. ايه هذا البسكت اثنين بربع، خلينا ناخذ من عنده. حبايبي الكاميرا جت توقع. ولك ولك. حبايبي انا جيت يم قسم الاندومي لان انا احب الاندومي. اما الجيل الطيبين. شوية قوي هذا حبايبي. والله كلش عطشت من هسه عطشت شلون بيه. وبقى اخر ربع راح اخذ بيه مي. خلينا ندور على آية نوع لها منها ملك تلقاها. هاي قزمة كل شيء تسوي، ما كنت عندها مي مشترية مي حتى بوق من عندها حبايبي. الكاميرا جت توقع. خلينا نشوف آية وين شغلت حبايبي، ما كنت مشترية مي. عوفي وياش لان جوعان. عندها بس اندومي هيالوتية، مشترية اندومي بال 500. انا علمك القزمة بعدين، انا علمك. حبايبي شفت ايوتا خانتني وجاي تاكل اندومي وحدها، بس يلا انا مو بحالها، خل اخذ حلوياتي واروح انزل اكل وحدي احسن لي. خليكم وياي حبايبي. خلينا نفتح ذني. يا شوف كبر الوحدة. هاي القرمشه توصل لكم لو بس يمي؟ ايوتا تعاي. عافية. تعاي. تعالي قعدي يمي تعالي. شلون لابد هنا تاكلين اندومي؟ لبالي مشتري مي لان انا عطشان، قلت ابوق منك شوية مي. وانت شعلك عينك اللي طب جوا. لا تعالي يمك لي، يلا يمي. اقعدي كذا ما اريد. حبايبي جعت. وهسه راح نشرب مي من هذا الدعبله. مو بطل هذا، وين يكفيني؟ هاي نخليها بالاكل، خاف نحتاجها على مود ما نخسر. اذا مو ماي مجرش ما تعبر اللقمة. خلصت. اقول لك انا حروح اطب جوا. ماكو جوا، اقعد هنا يمي، ترضين تغشين اقعدي. اخذت بس هاي واخلص. بعدني جوعان. راح اقول لكم لغز، واللي يعرفه يكتب لي بالتعليقات، اللي يجاوب صح راح ارد عليه واقول له انت فزت. بيت بي 6 حرامية و6 عساكر و6 خادمه، كم العدد؟ اكتبوا لي بالتعليقات. اخذت بس هاي بطل ايه. وليه؟ ما اريد عمو ما اريد. اخذت بس هاي وخلصاني. بس شلون بيا لا رجعت بالاخير؟ تخسر. والله كلش عطشت حبايبي، بعد ما اتحمل. لان ما اشتغلت مي هسه فلوسي خلصن. ما شاء الله. ادري بيش تحبين الاندومي القزمه. جا شلون روح الاندومي؟ ها. والله. وهسه مثل ما تشوفون صار دنيا الليل وما حد يقبل ينسحب، كلها تريد تفوز، بس اقول لكم انا افوز لان انا عندي اكل بعد راح يخلص. شو تتوقعون من يفوز؟ اكتبوا لي بالتعليقات. مو اني؟ كتبوا اني. wow حبايبي انا جوعانة كلش وقاعد اكل. حبايبي حيل جوعانة حيل. حبايب قلبي صار دنيا الليل ولحد الان انا ما منسحب، واني تعرفون نقدها، الا ما انسحب والا افوز عليهم. هاي خلصت. صدق حبايب عندي لكم سؤال وجاوبوني بالتعليقات. اذا طفى عندكم الانترنت لمدة اسبوع وين راح تروحون؟ وين تحطون وجوهكم؟ جاوبوني بالتعليقات. بس اسمعوا القرمشه. لان صفطتهن كلهن وراح اكلهن اكله واحدة. الاندومي كلش طيب. حبايبي انتم من مين تحبون الاندومي مثلي؟ انا احبه كلش. تعرفون الاكل ايش قد يطلع صوت؟ اوالي على الاندومي. هاي اخر شيء. ماكو اطيب من الماي. وهسه بقى شوية وراح يكمل وابقى جوعانة يا ربي. اقول لك ها علاوي، بعد ما تحملاني وكلش ضعفيت وكلش تعبت، اني انسحب. تنسحب؟ شلون ما تنسحب؟ هسه تبكي على حالك. اي والله. بس خل اروح اجيب له العقاب واجي على مود اعاقبه ونضحك عليه. معود على كيفك وياي بالعقاب. حبابين على كيفكم وياي. تدلل، هذا خابطه الك بالبيض. يبا خلي الثانية. ها كرار معود اتحمل العقاب. سبح خطيه سبح. طلع كنا عصفور مهلس. حبايبي من زمان ما سابح. وهسه لهنا وكملنا هذا الفيديو، شفتوا المعاناة اللي صارت فينا اليوم. اذا حبيتوا هيك فيديوهات خلوا like واشتركوا بالقناه. نحبكم كلش هوايه. bye bye. bye bye.